هون في عندي خل ابيض بدي احط عليه حليب. هي الحليب شايفين؟ بحب انقع الدجاج فيه، تمام؟ اوكي. رح اضيف له شويه توابل، هاي طبعا اختياريه، رح اضيف شوي من بديل مرق الدجاج اعطيه نكهه، رح احط شوي من بديل المرق، رح احط شويه ملح، رح احط شويه فلفل اسود، ورح احط شويه بابريكا للون. نفس هاي التوابل رح اضيفها للشوفان المطحون وطحنته على محضره الطعام خشن، يعني ما بدي اياه ناعم، يعني ما تاخذوا الشوفان الناعم ناعم، لا انا بدي اياه نص خشن حتى يمسك على الدجاج. والفلفل نسينا نحط اعشاب ايطاليه على الحليب، فهلا رح نحط شوي. تمام. ما رح اضيف بديل مرق دجاج على القشره، خلص انا بس بدي يتبلوا الدجاجات فيه. رح ناخذ صدور الدجاج ننزلهم فيه. يفضل انكم تنقعوهم هيك. هلا هون بدنا نرجع للشوفان اللي عندنا. الشوفان مع كل هاي التوابل اللي اضفناها، ربع كوب من جبنه البارميجان المبشوره. رح نغلف الدجاج هلا فيهم. خلينا نعتبر انه هو يعني انتقع فتره منيحه، حاسه انه بتحمل كمان بابريكا كان، بس خلص مش مهم. القشره عشان تطلع على حمار اكثر، بس هلا مش مهم. فايش بدي اعمل؟ بدي اكبس الشوفان كتير منيح. بصراحه رح اضغطه في ايدي هلا بعد شوي. خليني استعمل ايدي احسن. بدك اضغطه وانا جاهز. بصير يا يزيد تعطيني شويه بابريكا زياده عشان يطلع اللون حلو. طبعا أنا دائما بستخدم البابريكا كمان كلون، يعني مش بس كنكهة. شايفين كيف عم بشد عليه حتى كله على إيدي شوي. ثانك يو. خلص شايفين؟ كمان شوي والله صغيرة عشان بتتحمل، حبايب. والله بتتحمل بتتحمل. والله. هون أيوة. ثانك يو. فشايفين كيف؟ هلا حتى اللي أنا مغلفتهم من قبل رح أرجع أغطهم عشان يطلعوا كلهم نفس اللون، يطلع كله هلا من الفرن نفس اللون. اوكي، بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا خلص نحطهم هيك وهيك وهيك وهيك. طيب هلا اي سبراي زيت عندكم بس بترشوه. بدي ادخله على فرن حرارته 200 تقريبا 15 ل 17 دقيقه. يلا اهلين بالحامل المحمول. أهلين. بس بدي اقوي المروحه شوي صغيره وننظف حوالينا. طبعا هو بما انه مغلف بالشوفان فهو وجبه متكامله. اذا اكلته مع سلطه، انا حطيته هناك مع سلطه، حطيت بطاطا مخبوزه، فهي وجبه متكامله. يعني انتم اذا شويتوه للصغار، حطيت صوص هناك ديبينج صوص فيه ماسترد ومايونيز وهيك قصص، فصدقوني كثير رح تعجبكم اذا جربتوها. انا عندي سؤال لك شيف. يلا. بنفع ينحط بالاير فراير بعد ما غلفناه هيك؟ بزبط. اسمع، كل شيء بعمله انا بالفرن بعمله بالاير فراير. بالاير فراير اوكي. يعني حتى كيك كب كيكس بخبز بالاير فراير. واو. فاي شيء بقول لكم بزبط فرن تاكدوا انه بزبط تماما اير فراير. بس طبعا بدكم تعرفوا تتعاملوا مع الاير فراير. انا دائما بلاحظ انه الناس عندهم مشاكل انه مثلا لون البطاطا ما بيطلع حلو، تتبيله، يعني بدك تتبليها بطريقه صح، تشوفي الحراره الصح لكل ايتم عم تشتغلي فيه. اوكي. طيب نقرا كم من كومنت شيف. محمد الشريدي، مساكم ورد وياسمين يزيد وشيف ديما. الله يا حي الله. هلا ابو الشريدي، سلاماتي لكل شريدي اصدقائي. حمزه الشريدي الغالي اخوي حبيبي ابو عدنان، اشتقنا لك. هلا ابو شريدي، يسعد مساك. ومراد حداد صديقتنا، يسعد لي مساك يا رب. ليان النبر، ما احلاكي على هالكلام. شكرا يا ليان، فخمين. وتحيه كبيره لكل اصدقائي النبر. ايه بقولها انت الفخمه. فخمه. مين كمان عندنا؟ بشرى الزعبي، يا حي الله. هلا بشرى. هلا يا بشرى. ام الامير، يسعد مساكم ومساك يا رب ويخلي لك الامير. رجاء الزبدة، الله يسعد مساكم. يسلم ايديك يا شيف يزيد، ويزيد الله يحفظك ويخليك لاهلك، والله ينجح جميع طلاب التوجيه، امين يا رب العالمين. شكرا يا رجاء. فينا كمان وليد، مسينا عليك. ام عدي ابو شعبان، يسعد مساكي اكيد. ودعاء ذيب، مبدعه دائما شيف ديما حبيبتي وانا اشهد. ام لورين الفخمه وصاحبه الكلام الجميل، احلى مساء العسل ليزيد الفخم والشيف الاسطوره ديما حجاوي. احنا مش معانا. احنا مين؟ كيف؟ ليش؟ وين؟ في موجود طبعا تبع الاسطح، بحبه. أيوه. ايوه ايوه عيني عليك. موجود، كميات متوفره. اشكرك. ما انتبهت. امين انتبه. ايش ماله؟ عملت هيك بعدين عملت عشان ضحك شوي. ابو خرجنا، اسف حكيت معي. يس تفضل. هيو مطهر اسطح. طبعا هذا بامكانكم ترشوه يا جماعه الخير، بنشف لحاله، بس احنا دائما السرعه، عامل السرعه عندنا مهم.
احنا كل دقيقة محسوبة. شيف ديما دائما مبدعة ومتألقة. دعاء الله شكرا يا يسعد دعاء. قلبك. احنا هيك خلصنا وصفتنا، خلصنا. بس بدنا نطلعها من الفرن بعد شوي نفرجيهم اياها. جاهزات؟ تكون؟ لا لسه طبعا. شو مالك؟ شو لسه تيربو؟ بقول. انا مزبوط تيربو بس مش قادر. عيسى الشيخ مساء الورد. اهلين اخوي عيسى، يسعد مساك. مين كمان عندنا؟ ام المجد يسعد لي مساك يا رب. وعندنا كمان عمر موسى، الدنيا مساء الله مسيك بالخير. بحب دائما تعليقاتك لانه هاي الكلمه انا دائما بستخدمها اخوي موسى عمر، ايش بقول لك؟ اللي هي الدنيا مساء الله مسيكم بالخير. هاي جملتك. السيجنتشر. خلود حتى لو زعبي صبح بتقولنا اياها عادي دائما، ما فيش مشاكل. او الدنيا صبح والله يصبحكم بالخير. في عنا زين حلاوه، الله على الفن والهندسه من الاسطوره سعد الجميله قلبك يا روحي. الشيف ديما حبيبتي وصحتين يزيد، بتشهي وسلامي لكم من القدس واهلي كلهم بعمان. يا هلا بزين حلاوه، يا اهلا وسهلا، هلا بصديقتنا الغاليه. مين كمان؟ نجاح مصطفى مساء العسل الك، اكيد لكل عم بيحضرونا وبنقول لك بونسوار بما انك بفرنسا. دائما بتخلوا السكر البني مغطى لوقت الاستعمال انت عشان ما جهزتي يشمط. الامور ولا لسه؟ انا عم بجهز، يلا بس بتوقع انه اظن فؤاد بده يطلع فاصل. لا احنا نطلع فاصل؟ ده لسه. هيك. شريف الغول مساء النور والسرور والورد المنثور، يا احلى فريق عمل، بحبكم كثير. يزيد المتألق، الف سلام عليك يا سمير. اهلا اهلا يا شريف. طبعا للي ما بيعرف يعني سمير. بحب اذكر كل حلقه سمير حبيبنا. كيف ما حييناه على الهوا اليوم؟ لا انا حييته بكل حلقه والامور تمام. انا بعثت له بس لا لازم على الهوا. طبعا عمل عمليه الزايده ان شاء الله ما يشوف شر يا واموره رب. طيبه. ترجع تنور مطبخ رؤيا. بده شوي كم من يوم هيك بريك بالبيت يروق، وان شاء الله بتشوفوه الاسبوع القادم باذن الله. وان شاء الله ما تزهقوا مني بما اني صار لي 3 ايام بطلع يوم ورا يوم ولسه بكره بسم الله وبعده. عليك. بسم الله عليك. يا بسم الله باي عليك. محلاك مخرجنا، شكرا. كأنه المخرج بغاوز معك شوي. لا والله هو حاسة. لا ما ابدا ما محبة خالصة لوجه الله. والله ما فيش شيء غير حب الله واحترام يرضى متبادل. عليك ويسعد قلبك يا رب. طيب نطمن على دجاجاتنا. طيب ابو عماد ما تسالني هاي الاسئله يا ابو عماد، ما تزعلني منك يا ابو عماد. يسعد لي المساء. خير. ساجد سلاج حبيبه قلبي، يا بقول لي لوين ما بتقرا تعليقي؟ نحن دائما بنقراه، فاذا ما قراته مره بقراه بعدين كمان، فما نصير يعني هيك مرات بحس في عتاب بصير حاد وزعل، فما نزعل مع بعض، بنحبكم نقرا كل التعليق. مين عندنا؟ خالد محمد، خالد ابو خاص، مساكم ورد وابداع ومساكي، زمان ما قرانا منك تعليق. سكينة قباني مساء الخير، منورة شف. الله يسعد قلبك يا سكينة الحلوة. مساكي جهزت الأمور ولا لسه؟ أنا جاهزة. يلا نبلش؟ يلا نبلش. يلا عليهم. أخذنا مقادير ولا إحنا؟ ولا عملنا إشي. ما أخذنا لسه. طيب بدنا ناخذ مقادير يا جماعة الخير